ها اخويا، خير، جاي تسوي؟ لا، هسه يجي، اريد اروح على صاحبي. شنو جاي تسوي اخويا؟ هسه يجي كل حكي بابا. شنو محضر جنطتك ومحضر شغلاتك؟ هاي جاي تسوي عمو؟ ما احكي وياك، جاي تسوي انت؟ هسه بس خل اخابر. شو تخابر شنو؟ الو، شلونك حبيبي؟ صحتك، احوالك؟ ايه، يعني هسه احنا كملنا يعني السادس وهاي، ويسمحونا يعني يعطونا جوازات وهاي. انا طلعت جواز، انت ما تروح؟ نروح لايطاليا. بعد ايش عندنا ضالين؟ يوميا نتظاهر، ها تالي كل شي ماخذ من البرلمان. احنا ما نقبل بعد، خلنا نطلع ويحسون بقيمتهم ذولا. يلا باي. يعني واقف لي؟ يلا هسه. شنو باي؟ شنو هسه؟ شنو جنطتك؟ انت وين تريد؟ ما احكي وياك. ايطاليا موجودة. شنو؟ ايطاليا، اوروبا. وانت شنو شو يوديك لايطاليا؟ شو تسوي بايطاليا؟ انت هم تريد هج؟ انا هم اريد اهج، لان حق المواطن. الله، انا ظل اتابعكم من بعيد، لان العراق صار ما بي خير من ورا البرلمانيين. هلو يا عمو. بابا. انت ما تريد كل عقلك انت تحكي؟ بابا دروح. ارجع عمو، ارجع ارجع. روح. ارجع اقرا. بابا عيني، اقول لك كمل الشهادة السادس. يسمحونا. مخلص السادس السادس. يسمحونا هناك ماجستير، يعطونا اسخام بعدين كمان نفسي هناك الشي ماكو. يومين متضاربين بالحر. ما شاء الله، مخلص سادس ابتدائي ويدور تعيين. يومين متضارب بالحر، شو نسوي؟ مخلص سادس ابتدائي ويدور تعيين. لا احنا شو نقول اهل الماجستير واهل الدكتوراه واهل الطب؟ ايه، كل شي ماكو. اقول لك عندنا. عندي حل لك. ايه. بس الماسحه وين؟ هسه اجيك. ها؟ هسه اجي الماسحه واجيك. أي. حتى اوديك لايطاليا. شكرا شباب على تابعتكم. طب جو ادب سز. طب جاوب ابو ايطاليا. اخويا.